ده نمرة واحد. نمرة اتنين، الأمن يعتقلني؟ لا أعتقد. الأمن بتاعنا جبروت طبعا لا خلاف، لكنهم لم يصلوا إلى هذه الدرجة من الظلم الشديد إن هم يعتقلوا أعظم فنان في العالم غنى الوطن على حسابه من جيبه. أنا عامل رجولة ولادك في وش اللي خان سفينة نجاتك لبر الأمان، وصرخة وحوشك معاهم جيوشك تبيض وشوشك في أرض الله. لما دول يجوا يعتقلوني يبقى لا مؤاخذة.